سعيد. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عندك الخبز؟ كاين. عندك الخميره؟ كاينه. عندك البيض؟ كاين. عندك الواتساب؟ لا. ولاش خارجه في هذا الليل؟ شحال داير البيض؟ 40. 40. انت ما كتبيضوا انت ولا؟ هادشي اللي عطا الله اخويا، غالي من عندهم. كيفاش غالي من عندهم؟ انت مال الدجاج كيبيض بالفتيح. الله الله يعاون اخويا، مالنا حنا غنبقاو نتغداو حنا هاد البيض هذا. حفصة، مالك؟ هذيك الدجاجة اللي في السطح كتبيض ولا والو؟ لا، 7 ايام ما بيضاتش. مالها فيها les règles ولا؟ ما نعرف، ولا دايرة الكينه. انا غنوريها اش كنسوى. سير. اجي لامك انت ياجي، علاش ما بقيتيش كتبيضي؟ علاش انا مربيك كتاكلي وما كتبيضيش ومخليه مول الحانوت يحسب ليا البيض ب 40 ريال؟ علاش؟ دوي دوي، انتي وصحاباتك اتفقتوا على الشعب وما بقيتوش كتبيضوا، خليتوا البيض داير 40 ريال. علاش 40 ريال؟ علاش؟ واش كتبيضوا مسلوق؟ دوي، البيض والو، البزاق طيروا فيه. انت اش خاسرة؟ بيضي في الصباح وفي الليل، كون كتمنى كنا كون رانا كنبيض 7 في الصباح و7 في الليل. دوي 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 دوي، كيفاش قيق؟ وليتي كتردي عليا الهضرة ولا شنو؟ بقيتيش كتحترميني؟ ها دوي، وجهك بحال ديال الدجاجة. علاش ما كتبيضيش؟ حنا قرونا دجاجتي تبيض لي في كل يوم بيضة، عندما تبيضها تقول كي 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 كي، وقبل ان تبيضها تقول كي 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 كي. ما شفنا والو، ما شفنا بيض، شفنا غير كي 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 كي. اش كدير؟ غنوري ما علاش تاكل وما كتبيضش. ويلي هذاك راه فروج. وي صديتي. واش فروج انا؟ وعلاش ما تفيقناش الفجر؟ علاش؟ علاش ما تفيقناش الفجر؟ علاش؟ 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 دوي. اجي، كاين بطاطا في الكوزينة ياك؟ كاين. وجده فريت، انا غنجيبو لك مريش. الله خضر الاخضر. انا اللي ما بغاش يتفهم ليا هو هذا. دابا درناه في الروج، ما عوقش، ما فيقناش في الفجر، درناه دجاجه ما كتبيضش. انا كيظهر ليا في الروج هو مبنت. وكونوا عند الشيطان وقول الله يرحمه. والله الا مبنت بالله، وانا اللي عارفو. انا كنت كنطلع له الماكلة للسطح، كنعطيه باش ياكل كدا قو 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 قو. دابا هادي في عين ديال الرجال هادي. كل هنينه ما تفكرنيش فيها، كان مونسني مسكين. بقى فيك، بقى فيك زعما تاكليتي لي ظهرو عاد بقى فيك. والبركة في راسك، والله يبدل المحبة بالصبر. اصلا الدجاج راه ما فيه لا ربح لا والو. انا نقول لك الدجاجة كتبيض بيضة في النهار ب 40 ريال وكتاكل لك 80 ريال. دابا هذا كاين شي ربح. كدير السوق كتبغي تبيعها كتبيعها ب 50 درهم وتركب 12 ريال. واحد المرة جا عندي واحد الدري صاحبي وعنده القرقوبي، وكنت مربي الدجاج في السطح، لاح ليه القرقوبي، الدجاج تقرقب كيسحب له دراك، لا عاود قلب الدجاج موت ديال الضحك. الدجاجة ولات كتعوق مع الفجر، كتفيقنا والفروج بيض والله العظيم وبنينه. كولي شلاضه. لا كل بالصحة.